أنك يوم القيامة لن تعطي لأمك ولا لأبيك حسنة واحدة، ولكن ستضطر مرغما لإعطائها لمن اغتبته. هل سمعت عن الغيبة بنكهة إسلامية؟ يمكن يعني السؤال غريب شوي، لكن هذا واقع طالما تذوقناها وما زلنا نتذوقها بضعفنا وبضعف الإيمان في قلوبنا. كيف الغيبة بنكهة إسلامية؟ كون جالس مثلا مع ناس مستقيمين، اللهم لا تجعلها غيبة بس فلان كذا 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 كذا، اللهم لا تجعلها غيبة، يعني مثلا يعني ايش تجعل ربنا يجعلها بر وتقوى مثلا وإحسان. أحيانا مثلا أنا بديش أغتابه، بديش أغتابه يعني بدي أشل أمله، هذا أيضا كثير ما تشاهده. فهذه بتقدر تسميها الغيبة اللي بنكهة إسلامية، يعني بيحط عليها نكهة إسلامية عشان تصير يعني حلال. الغيبة غيبة يا حبيبي. سئل النبي صلى الله عليه وسلم ما الغيبة؟ قال ذكرك أخاك بما يكره. فقال يعني الرجل يا رسول الله أرأيت إن كان فيه ما أقول؟ يعني هو فعلا مثل ما أنا قلت ثقيل دم، هو فعلا مثل ما أنا قلت بخيل، هو فعلا مثل ما أنا قلت عنه مغرور ومتكبر، هو فيه هيك. قال فقد اغتبته. قال وإن لم يكن فيه؟ قال فقد بهته. بعدها تتذكر عبارة ابن الجوزي، هذه لا تغيب من يعني بالي ولا تغيب عن بالنا الأصل. قال كم أفسدت الغيبة من أعمال الصالحين. يا ابن الجوزي ما أعقلك، كم أفسدت الغيبة من أعمال الصالحين. والله. تدرون من المفلس؟ الصحابي. قال يا رسول الله من لا درهم له ولا دينار، ما معه أموال؟ قال لا، المفلس هو الذي يأتي بصلاة وصيام، عنده أعمال، لكن يأتي وقد شتم هذا وإلى آخر الحديث، وسفك دم هذا وهتك عرض هذا. يعني المفلس والذي يأتي بحسنات كما قال ابن القيم أمثال الجبال، لكن يجد أن لسانه قد هدمها بكثرة ذكره للناس. فلذلك العبد والله إذا فتح على نفسه هذا الباب يجد أنه باب شر عظيم. يتذكر ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. يتذكر قول النبي صلى الله عليه وسلم اضمن لي ما بين فخذيك وما بين لحييك أضمن لك الجنة. بعدها تقرأ أثر أبو بكر الصديق رضي الله عنه لما أمسك لسانه وقال هذا الذي أوردني الموارد، يعني هذا الذي أوردني المهالك. الله أكبر. الصديق رضي الله عنه. فكم من زلات لألسنتنا لا نبالي بها. نظن نحن يعني أن الذنوب التي يحرم العبد الطاعة بسببها إنه يعني زنا وشرب خمر وأكل ربا وسرقة، ولكن نغفل أنه الغيبة التي كل يوم نغتاب بها ونسلي ألسنتنا بها أيضا من كبائر الذنوب. الغيبة من كبائر الذنوب. كيف تعرف الذنب كبير ولا صغير؟ إذا ربنا سبحانه وتعالى رتب عقوبة كبيرة جدا عليه. ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. فانتبه. العبارات يعني الواقعية المؤسفة أنك يوم القيامة لن تعطي لأمك ولا لأبيك حسنة واحدة، ولكن ستضطر مرغما لإعطائها لمن اغتبته. لذلك الغيبة نعود أنفسنا على تركها. نعود. الغيبة شهوة، شيء يظل يحوس في صدورنا وقلوبنا، بدي أحكي عن موقف فعله فيه صاحبي فيه، تمام؟ فانتبه وتذكر إنه سلامة اللسان علامة على سلامة القلب. اللهم طهر ألسنتنا من الغيبة يا رب، ولا تفسد أعمالنا بغيبة اغتبناها، واغفر لنا زلاتنا، واحذر من الغيبة بالنكهة الإسلامية.